مرحبا بكم في تأمل. نرجو منكم الاشتراك بالقناة وتفعيل علامة الجرس. نرجو منكم الاشتراك بهذا البودكاست. اختر مكانا هادئ ومريحا لك، اجلس أو استلقي. احرص أن يكون عمودك الفقري مستقيما لتسمح لتيارات الطاقة أن تتحرك بسهولة تامة داخل جسدك. ابدأ بالتنفس بشكل هادئ ومريح. للحصول على نتائج أفضل استخدم سماعات ستيريو. هذا التأمل يأتيكم برعاية قانون الجذب والمجد. تابعونا على منصات التواصل الاجتماعي قانون الجذب مع مجد لنأخذ وعي كلمدارات جديدة. قانون الجذب مع مجد، غير كي تتغير. استقبلوا هذا اليوم بكل فرح. أحمد الله الذي رزقني يوما جديدا. أنا ممتن بطبعي. أفكاري مركزة على ما هو إيجابي ومفيد. أنا ممتن، وهذا يساعدني على جذب كل ما أريد. أحمد الله الذي يرزقني ويزيدني من فضله. أنا ممتن لكل الأشياء الصغيرة والكبيرة التي أمتلكها. أنا ممتن لعائلتي. أنا ممتن لأصدقائي. أنا ممتن لكل من يفيدوني في حياتي. شكرا لله وشكرا لأحبائي. أنا ممتن لنظري، سمعي، وكل حواسي. أنا ممتن لما أملك. أجذب الوفرة باستمرار لحياتي. في كل صباح أعبر عن امتناني. أنا ممتن لأنني جزء من هذا الكون الرائع. أنا متناغم مع طاقة الكون الإيجابية. كل صباح أعبر عن امتناني أنني أعيش في هذا العالم. أنا ممتن لطاقة الحب. أنا ممتن لكل ما لدي ولكل ما هو في الطريق إلي. الوفرة طبيعة. أحصل على ما أريد وأستقبل المزيد بشكل مستمر. تعبيري عن شكري أمر طبيعي بالنسبة لي. ذهني يركز دائما على التعبير عن الشكر.
أعبر الآن عن أخلص الامتنان لكل شخص يفيدني. أعبر عن الامتنان لأهلي وأصدقائي. الامتنان إحساس أشعر به باستمرار. أنا ممتن لمالي، أنا ممتن لله الذي رزقني صحة عالية، أنا ممتن لجميع حواسي، أنا ممتن لكل الكائنات. أشعر أنني جزء مهم في هذا الكون. من السهل علي التعبير على الامتنان. أنا ممتن لكل يوم في حياتي، أستمتع بكل ما تقدمه إلي الحياة، أتجاوز العقبات بكل سهولة. أنا ممتن لكل من يحبني. امتناني يجذب إلي المزيد مما أحب. الامتنان سر من أسرار الامتنان. أستمتع بما أحصل عليه في هذه الحياة. أنا ممتن. أنا ممتن. أستمتع بما أحصل عليه في هذه الحياة. أنا ممتن للحظتي هذه. أستمتع بكل أوقاتي. أنا موجود وسعيد. أستقبل كل يوم بامتنان وسعادة. أشكر الله على كل ما يهديني إياه. تحقيق الأهداف حق من حقوقي. اليوم فرصة جديدة لتحقيق المزيد من الأحلام. ما أروع هذا اليوم، ما أروع هذا اليوم الجديد. أنا حاضر بكل أحاسيسي ووجداني. هالتي عالية وطاقتي ممتدة. أنا ممتن لكل الهبات الصغيرة والبسيطة في حياتي. أنا ممتن لكل حواسي. أشعر بالسعادة وأشكر الله على ذلك. أفتخر بنفسي، أفتخر بذاتي. أحبك يا نفسي. أحمد الله على رزقي. أنا ممتن لطاقة الوفرة والمال في تدفق دائم في حياتي. أسبح في تيار الامتنان، الوفرة والحب. دائما أستمتع بالنعم التي أهداني إياها الله. الخير بازدياد دائم في حياتي. أمتن لهذا الشعور الجميل. أستقبل هذا اليوم بكل فرح. أحمد الله الذي رزقني يوما جديدا. أنا ممتن بطبعي. أفكاري مركزة على ما هو إيجابي ومفيد. أنا ممتن
وهذا يساعدني على جذب كل ما أريد. أحمد الله الذي يرزقني ويزيدني من فضله. أنا ممتن لكل الأشياء الصغيرة والكبيرة التي أمتلكها. أنا ممتن لعائلتي. أنا ممتن لأصدقائي. أنا ممتن لكل من يفيدوني بحياتي. شكرا لله وشكرا لأحبائي. أنا ممتن لنظري، سمعي، وكل حواسي. أنا ممتن لما أملك. أجذب الوفرة باستمرار لحياتي. في كل صباح أعبر عن امتناني. أنا ممتن لأنني جزء من هذا الكون الرائع. أنا متناغم مع طاقة الكون الإيجابية. كل صباح أعبر عن امتناني أنني أعيش في هذا العالم. أنا ممتن لطاقة الحب. أنا ممتن لكل ما لدي ولكل ما هو في الطريق إلي. الوفرة طبيعة. أحصل على ما أريد وأستقبل المزيد بشكل مستمر. تعبيري عن شكري أمر طبيعي بالنسبة لي. ذهني يركز دائما على التعبير عن الشكر. أعبر الآن عن أخلص الامتنان لكل شخص يفيدني. أعبر عن الامتنان لأهلي وأصدقائي. الامتنان إحساس أشعر به باستمرار. أنا ممتن لمالي. أنا ممتن لله الذي رزقني صحة عالية. أنا ممتن لجميع حواسي. أنا ممتن لكل الكائنات. أشعر أنني جزء مهم في هذا الكون. من السهل علي التعبير على الامتنان. أنا ممتن لكل يوم في حياتي. أستمتع بكل ما تقدمه إلي الحياة. أتجاوز العقبات بكل سهولة. أنا ممتن لكل من يحبني. امتناني يجذب إلي المزيد مما أحب. الامتنان سر من أسرار الامتنان. أستمتع بما أحصل عليه في هذه الحياة. أنا ممتن. أنا ممتن. أستمتع بما أحصل عليه في هذه الحياة. أنا ممتن للحظتي هذه. أستمتع
بكل أوقاتي. أنا موجود وسعيد، أستقبل كل يوم بامتنان وسعادة، أشكر الله على كل ما يهديني إياه. تحقيق الأهداف حق من حقوقي. اليوم فرصة جديدة لتحقيق المزيد من الأحلام. ما أروع هذا اليوم، ما أروع هذا اليوم الجديد. أنا حاضر بكل أحاسيسي ووجداني، هالتي عالية وطاقتي ممتدة. أنا ممتن لكل الهبات الصغيرة والبسيطة في حياتي. أنا ممتن لكل حواسي، أشعر بالسعادة وأشكر الله على ذلك. أفتخر بنفسي، أفتخر بذاتي. أحبك يا نفسي، أحمد الله على رزقي. أنا ممتن لطاقة الوفرة والمال في تدفق دائم في حياتي. أصبح في تيار الامتنان، الوفرة والحب. دائما أستمتع بالنعم التي أهداني إياها الله. الخير بازدياد دائم في حياتي. أمتن لهذا الشعور الجميل. أستقبل هذا اليوم بكل فرح. أحمد الله الذي رزقني يوما جديدا. أنا ممتن بطبعي، أفكاري مركزة على ما هو إيجابي ومفيد. أنا ممتن وهذا يساعدني على جذب كل ما أريد. أحمد الله الذي يرزقني ويزيدني من فضله. أنا ممتن لكل الأشياء الصغيرة والكبيرة التي أمتلكها. أنا ممتن لعائلتي. أنا ممتن لأصدقائي. أنا ممتن لكل من يفيدوني في حياتي. شكرا لله وشكرا لأحبائي. أنا ممتن لنظري، سمعي وكل حواسي. أنا ممتن لما أملك. أجذب الوفرة باستمرار لحياتي. في كل صباح أعبر عن امتناني. أنا ممتن لأنني جزء من هذا الكون الرائع. أنا متناغم مع طاقة الكون الإيجابية. كل صباح أعبر عن امتناني أنني أعيش في هذا العالم. أنا ممتن
لطاقة الحب. أنا ممتن لكل ما لدي ولكل ما هو في الطريق إلي. الوفرة طبيعتك، أحصل على ما أريد وأستقبل المزيد بشكل مستمر. تعبيري عن شكري أمر طبيعي بالنسبة لي. ذهني يركز دائما على التعبير عن الشكر. أعبر الآن عن أخلص الامتنان لكل شخص يفيدني. أعبر عن الامتنان لأهلي وأصدقائي. الامتنان إحساس أشعر به باستمرار. أنا ممتن لمالي. أنا ممتن لله الذي رزقني صحة عالية. أنا ممتن لجميع حواسي. أنا ممتن لكل الكائنات. أشعر أنني جزء مهم في هذا الكون. من السهل علي التعبير على الامتنان. أنا ممتن لكل يوم في حياتي. أستمتع بكل ما تقدمه إلي الحياة. أتجاوز العقبات بكل سهولة. أنا ممتن لكل من يحبني. امتناني يجذب إلي المزيد مما أحب. الامتنان سر من أسرار الامتنان. أستمتع بما أحصل عليه في هذه الحياة. أنا ممتن. أنا ممتن. أستمتع بما أحصل عليه في هذه الحياة. أنا ممتن للحظتي هذه. أستمتع بكل أوقاتي. أنا موجود وسعيد. أستقبل كل يوم بامتنان وسعادة. أشكر الله على كل ما يهديني إياه. تحقيق الأهداف حق من حقوقي. اليوم فرصة جديدة لتحقيق المزيد من الأحلام. ما أروع هذا اليوم. ما أروع هذا اليوم الجديد. أنا حاضر بكل أحاسيسي ووجداني. هالتي عالية وطاقتي ممتدة. أنا ممتن لكل الهبات الصغيرة والبسيطة في حياتي. أنا ممتن لكل حواسي. أشعر بالسعادة وأشكر الله على ذلك. أفتخر بنفسي. أفتخر بذاتي. أحبك يا نفسي. أحمد الله على رزقي. أنا ممتن لطاقة الوفرة والمال في تدفق دائم في حياتي. أسبح في تيار الامتنان، الوفرة والحب. دائما
أستمتع بالنعم التي أهداني إياها الله. الخير بازدياد دائم في حياتي. أمتن لهذا الشعور الجميل. أستقبل هذا اليوم بكل فرح. أحمد الله الذي رزقني يوما جديدا. أنا ممتن بطبعي. أفكاري مركزة على ما هو إيجابي ومفيد. أنا ممتن وهذا يساعدني على جذب كل ما أريد. أحمد الله الذي يرزقني ويزيدني من فضله. أنا ممتن لكل الأشياء الصغيرة والكبيرة التي أمتلكها. أنا ممتن لعائلتي. أنا ممتن لأصدقائي. أنا ممتن لكل من يفيدوني في حياتي. شكرا لله وشكرا لأحبائي. أنا ممتن لنظري، سمعي، وكل حواسي. أنا ممتن لما أملك. أجذب الوفرة باستمرار لحياتي. في كل صباح أعبر عن امتناني. أنا ممتن لأنني جزء من هذا الكون الرائع. أنا متناغم مع طاقة الكون الإيجابية. كل صباح أعبر عن امتناني أنني أعيش في هذا العالم. أنا ممتن لطاقة الحب. أنا ممتن لكل ما لدي ولكل ما هو في الطريق إلي. الوفرة طبيعة. أحصل على ما أريد وأستقبل المزيد بشكل مستمر. تعبيري عن شكري أمر طبيعي بالنسبة لي. ذهني يركز دائما على التعبير عن الشكر. أعبر الآن عن أخلص الامتنان لكل شخص يفيدني. أعبر عن الامتنان لأهلي وأصدقائي. الامتنان إحساس أشعر به باستمرار. أنا ممتن لمالي. أنا ممتن لله الذي رزقني صحة عالية. أنا ممتن لجميع حواسي. أنا ممتن لكل الكائنات. أشعر أنني جزء مهم في هذا الكون. من السهل علي التعبير على الامتنان. أنا ممتن لكل يوم في حياتي. أستمتع بكل ما تقدمه إلي الحياة. أتجاوز العقبات بكل سهولة. أنا ممتن لكل من يحبني.
امتناني يجذب إلي المزيد مما أحب. الامتنان سر من أسرار الامتنان. أستمتع بما أحصل عليه في هذه الحياة، أنا ممتن، أنا ممتن. أستمتع بما أحصل عليه في هذه الحياة، أنا ممتن للحظة هذه. أستمتع بكل أوقاتي، أنا موجود وسعيد. أستقبل كل يوم بامتنان وسعادة. أشكر الله على كل ما يهديني إياه. تحقيق الأهداف حق من حقوقي. اليوم فرصة جديدة لتحقيق المزيد من الأحلام. ما أروع هذا اليوم، ما أروع هذا اليوم الجديد. أنا حاضر بكل أحاسيسي ووجداني. هالتي عالية وطاقتي ممتدة. أنا ممتن لكل الهبات الصغيرة والبسيطة في حياتي. أنا ممتن لكل حواسي. أشعر بالسعادة وأشكر الله على ذلك. أفتخر بنفسي، أفتخر بذاتي. أحبك يا نفسي. أحمد الله على رزقي. أنا ممتن لطاقة الوفرة والمال في تدفق دائم في حياتي. أصبح في تيار الامتنان، الوفرة والحب. دائما أستمتع بالنعم التي أهداني إياها الله. الخير بازدياد دائم في حياتي. أمتن لهذا الشعور الجميل.